صباحو، كيفكن؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله اموركم تمام. اليوم حنتجهز سوا لانه في عنا سجادة حمراء. رايحين انا ورامي على event المفروض انه تكون كتير ضخمة، في افتتاح رح يصير باوتيل الاتلانتس، فخبرونا انه الافتتاح ضخم، red carpet، سجادة حمراء، عالم جايين من برا البلد، عالم من هون من البلد، so حسب ما فهمنا انه شيء كتير ضخم. فحنتجهز سوا لل event. كتير متحمسة الصراحة، حاسة حالي انه طالعين على date لانه اليوم سبت وبعد الافتتاح كتير انعجقنا، so مبسوطة انه رايحين سوا ورح نحتفل، يعني كأنه طالعين date. ف تحممت اكيد، غسلت وشي. اليوم حاخذكم معي بالروتين step by step، يعني ما في step حروحها عليكم، حنتجهز سوا بكل الخطوات. اول شي حبلش، عندي wipes، حمسح ايدي بال wipes just in case. Are you مع انه طالعه من الحمام بس I don't know. Okay، خلي ينشفوا. لا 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 لا، I love my clips, they're so cute. Okay، حنبلش اول شي بهذا ال toner، ححطه على وشي. I love هذا لانه بيعمل لي الميك اب بطريقة كثير حلوة. شوي شوي على البشرة هيك. اذا الخد شوي. Okay، رح يعطيني هذا ال toner glow، so ال makeup رح يكون glowy وحلو. Okay.